السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جبت لكم هذه الملاقيه هذه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، اللي هي ملاقيه بجوج الالوان، بالابيض والازرق. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الى عجبتكم ديروا لي like الفيديو واشتراك بالنسبة اللي ما مشتركش، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وما تنساوش تعليق من عندكم. نبداو على بركة الله. هنا الا درتيه في الهبطه ديال الجلابه، حاولي تعبري هنا 7 سنتيم اولا 4 ديال الصباع ديالك هكذا، وتبداي هابطة مع الجلابه هكذا الفوق حتى لتحت. نبداو على بركة الله. خيطنا هنا ب4 على 3 بحال هكا. هنا اعتبروني هذه هي البدايه، نقطة البداية اللي بنيت بها الغرز ديالي. هنا دايرة هنا 4 ديال الغريزات. نبداو هنا كما قلت لكم انا دايرة 4 ديال الغريزات اللي درت بينهم بناء الغرز. اعتبروا هاد جوج غرزات هما بناء الغرز، ما تعتبرونيش كاع واش خادمه هادشي. بداو معايا من نقطة البداية، بنيو 4 ديال الغريزات ونبداو الخدمة. بسم الله. غنمشي عادي في 4 الغريزات بحال الا عاد كنبدا، بحال نقطة البداية نمشي هكذا. اعتبروني دابا درت الخيط ودرت فيه 4 الغريزات وغادا فيه جاية بحال هكا. ملاقيه سهلة وانيقه، كلك تطلعي بها جليليبه في يومين. هما الغريزات باينين. الخيط انا برمى على جوج شعرات باش كتجي هاد الخدمة هكا رقيقه. صافي هنا غادي نكون هاد التقيبه هادي اللي فيها هاد الخطيطات هادو. غنخدم الغرزه الاولى بحال هكا ونقز هاد جوج ونمشي للغريزه الاخرى هكذا. عاود هنا نضرب في الثوب ونخدم في هاد الخيط هذا، نخدم فيه غرزه وحده وننتقل لهاد الغرزه الاولى. عاود هنا نضرب في الثوب هاد الخيط اللي درنا هذا هنا نضربو فيه غريزة من هنا ونعاودو ننتقلو لهاد الغرزه اللي من هنا من الجهة الاخرى. ضرب في الثوب، عاود فرق هاد الخيوط هكا على جوج، نضرب غريزة من هنا. شحال تكوني عندي من هنا؟ 1 2 3. غادي ننتقل عاود للجهة الموالية اللي عندي من هنا. تكونوا عندي هنا دابا 4 ديال الخيوط، ها 1 ها 2 ها 3 ها 4. دابا غنضرب في الثوب ونضرب الغريزة الاولى في هذا الخيط بحال هكا، والغريزه الثانية نجمع بها هاد الخيوط ب4. شوفوها هكذا، شفتوا غنجمعت به الخيوطه ب4 هكا، وغنخدم الغرزه الثانية والغرزه اللي من الاخيرة، يعني عوضت 4 ديال الغريزات اللي كانوا عندي. صافي بحال هكا خدمنا هادي، ها هي خدمناها حتى هنا. دابا نرجعو نخدمو عادي واحد جوج صفوفه باش كنديرو هاد الفرق ما بين كل عوينه والثانية، كنديرو واحد شوية الفرق بالرانده باش ما تجيش كلها مثقبة. غنضرب نعوض 4 ديال الغريزات ديالي، الاولى هاد الثانية الثالثة بجنب الخيط من هنا اللي جمعنا به هادوك الخيوط، والرابعة هي الغرزه الاخيرة بحال هكا. شفتوا هنا غندفل الخيط بحال هكذا، ونحاول نخلي القياس ديال هاد المسافة اللي خدمت هنا. نتوما لكم الاختيار المسافة اللي بغيتو. انا هنا درت 1 2 3 4 5 6 7 8، التاسع ما كنخدمهاش كندفنها. ها هو الخيط اللي عندي هنا كنت دفنته اللون الاخر. شفتوا غادي جاني نيشان مع النهاية ديال الخدمة ديال اللون الابيض. غادي نضرب غريزة هكا الثوب باش كنثبت هذا الخيط هذا بحال الا الله درتو جديد هكذا. ها هو شفتوا، ونخدم هاد 4 الغريزات نمشي فيهم هكذا ونرجع. يعني غادا بحال هكا 4 الغريزات، ناخذ من الثوب ونرجع هكذا. ثلاثة، الرابعة وهي الأخيرة، نضرب في الثوب هكذا واحد الغريزة، ناخذ الغريزة الأولى صافي، وغنتقل دابا نقص 2 ونمشي هكذا باش كنخلي هاد العوينة هادي. نضربو غريزة في الثوب، نضربو غريزة في هاد الخيط هذا من هاد الجهة هكذا، ونعاودو نضربو هاد الغريزة اللي ضربنا من هاد الجهة، ناخدو من الثوب غريزة وناخدو فيما ضربنا الثوب غريزة غناخدو من الخيط غريزة بحال هكا. نعاود نضربو هاد الغريزة هادي. دابا تكونوا عندنا 3 ديال الخيوط، يعني باقي لنا واحد الخيط، يعني عندي الغرض انا ب4 ديال الخيوط. غادي نضربو غريزة في الثوب ونضربو غريزة في الجانب في هذاك الخيط، ننتقلوا للغرزه اللي من هاد الجهة بحال هكا. ها هما دابا هنا تكونوا عندي 4 ديال الخيوط بحال اللي تكونوا عندي في هذا اللون هذا، يعني في اللون الابيض غيبان لكم اكثر. كاين انا بديت معكم بالابيض باش يبان لكم اكثر. وهذا غادي نضربو غريزة في الثوب وغريزه في الخيط، نجرو لعندنا. ها هما دابا 1 2 3 4. غنتقلوا لهنا هكذا ونجمعوهم ب4 بحال هكا. شفتوهم جمعناهم ب4، وناخذ الغريزة الثالثة من هنا والرابعة هي الاخيرة. صافي بحال هكا نبقاو مستمرين وحنا كنخدموا بهذه الطريقة، طريقه سهلة وطلع لك في الخدمة دغيا، ما كتطلبش الوقت دغيا، وكتجي انيقه بهاد اللوينات. يمكن لك ديري فيها 3 اللوينات اولا 4، لكن انت الاختيار. انا اختاريت ندير هاد 2 اللوينات هادو في الابيض والازرق. كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقة، لان طريقه الملاقيه سهلة. الا ما بانش لكم في اللون هاد اللون الازرق يمكن لك تركزي معايا غير في الابيض، راه غتفهمي ان شاء الله كيفاش تكملي الخدمة بحال هكا. كنعوض هادوك 4 ها هما، ناخذ من الثوب ونرجع 1 2 3 4. شفتوهم ها هما بربعه. دابا غادي ناخذ من الثوب ونرجع عاود نبقى ندير هذوك الخيوطه وعاد نجمعهم، يعني نبقى مستمرة على هذه العملية حتى نسالي. هيا كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى تكونوا فهمتوا الشرح ديالي وتكونوا ركزتوا معايا في الابيض لان الازرق ما كيبانش. سمحوا لي بزاف، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.